السلام عليكم بنات، شلونجن عيني؟ شخبارجن؟ اليوم راح ابدي وياجن يوم جديد. رحت العصر اتسوق للبيت، هنا صورتلجن الطريق مقتطفات منه. رحت اتسوق طبعا للسوق، محتاجة غراض ومحتاجة حافظات للتمر، محتاجة هواية اشياء فرحت اجيبها. هاي هنا اشتريت طوس وحافظات للتمر، چيس مال الزبالة، وهنايا هنا هم اشتريت جدرية هيجي عجبتني. فهنا هاي هماتين جولة بالورد وهاي الاشياء، اخذت وحدة من عندهن عجبني. وهنا حايرة اش اخذ للجهال لعايب، فقلت خلي اختار لهم لعابة حلوة يحبوها. فحرت اخذت لهم مسدس ولعايب وهيجي اشياء، بطوطات، قلت خل اخذ لهم افرحهم بيها. هنا زوجي دا يصور الاشياء واني دا اشتري. هنا اخذت هماتينة مال كيك قالب، فحرص بين صغير وكبير، فقلت خل اخذ كبير، احنا دائما نحب الكيك، دائما اسوي هواية. هاي هنا مواعين كلش حلوة، هاي هنا قلاصات هماتين، هنا سكاكين وخواشيق وهاي الاشياء هماتين، قلت خلي اخذ هواية، محتاجة غراض اخذت. وهنا هيجي هاي الجولة تحبنها، هيجي اسوي كان جولة بالسوق واخذ كان وياي للسوق حتى تشوفون الفلوق كامل، تحبن هيج روتينات. هنا أنا حرت بين اخذ قواري، فما لقيت القور الكبير، بس لقيتهن الصغار وما اخذت من عندهن. بعد عالجاية الجاية اذا جابوا منهن الكبار اخذ. فهنا هذا ترتيب المحل كلش مرتب، وهو حيل ما شاء الله كبير المحل، ما قدرنا نصوركم هواي ناس بيه فما قدرت اصوره هواية. وهنا هيجي جولات تحبن بنات، خلني آراء بيها، ولا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ولايك. هاي هنا مشترياتي، طبعا رجعت دا اعزل بالمسواق مخبوصة. فهنا هاي اشتريت باخرة هي ومالتها البخور، حافظات وجلافات وهواية اشياء اني محتاجتها كنت فجبتهن، الحمد لله والشكر على ما الله رزقنا واشتريتهن، الحمد لله والشكر. هاي هنا هماتين شموع، وهاي مال ثلج وهيجي، هاي مال مشوطة، هاي مال مي، ضاغطة، ماسحات، وقلاص مال عصير، قلاصات للحليب، ومعطر أرضيات، وكوابة مال قهوة، وجنط للأطفال مال مدرسة، بعدني ما مشتريت لهم طبعا مال مدرسة، هم إن شاء الله راح أروح هالأيام، هم آخذ كم جولة وياي إن شاء الله. فبس اشتريهم ملابس إن شاء الله من المنصور، هناك اكو مجمع مال كلش حلو بالمنصور يم المول مال المنصور، فقلت من هناك اروح اشتري لهم. كل سنة انا اشتري لهم من هناك، ما اشتريهم من السوق اليمنى. وهاي كانت الجولة، وانطني رأيكم. هاي هنا أنا اشتريت مكياجات، طبعا هذا powder مو مكياجات بس powder tint، أشياء اللي استخدمها قليل استخدمهن. وهذا فيتامين سي، فرشة مال الشعر هماتي انا اخذت للجهال. وهنا ضليت ثاني يوم سويت دولمة، ما دام قلت جبت مسواك فخليني اسوي دولمة للغدا. سويت هنا دولمة للغدا وهيجي لفيتهن، وقلت خلي اسولف وياكم واصور وياكم حتى تشاركني يومي كله. هنا خليت البهارات واللامندوزي والملح والمعجون واللحم والتمن والخضرة اللي ثرمتها اني. فهنا أنا قلت خليكن وياي اني والف بالدولمة حبيباتي. طبعا اني ملحته المخضر قبل لا اللي احشيه، لان يصير فاهي اذا املح بس الحشوة، فملحته. بس ما نقعته بماي حار، بس ملحته على مود يستوي هو، حتى لو ما اخلي له مي حار يستوي، لان تأخرت يلا شوية سويته، تريقنا متأخرين. وانتن بنات تلفنها قبل بيوم الدولمة لو بنفس كل من بيومه تسوونها تقعدون من الصبح؟ والله احنا قعدة الصبح على الحر ما شايلينها، نقعد شوية متأخرين ل11، نبقى نايمين هيجي يلا نقعد. وهاي هنا كملت الدولمة، وهنا ثرمت هماتين، قلت ثارمة ثارمة خل اثرم لك كباب ان شاء الله للعشاء، كباب مال بيت. وهنا راح افرزه، احط له تشيز مال اكل، هذا حافظ مال اكل، فاضمه بالثلاجة. استوت الدولمة والحمد لله والشكر، غداء بسيط الحمد لله. وهنا راح اقلب الدولمة، ويحبونها اني طبعا، بس ابني يحبها، والله الباقين ما ياكلونها، اني وابني نحبها والباقين ما يحبون الدولمة، فمو هواية نحبها. هاي هنا سهمكم العافية حبايبي، لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ولايك، احبكم هواية، انطني ارائكم وانطني تعليقات حلوة. يلا مع ألف سلامة حبيباتي، باي باي.